السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إخوتي الأعزاء لدينا جهاز من نوع ستارسات ستارسات SR P7 ميجا. هذا الجهاز جاء إلى الورشة وهو على وضعية لمبة حمراء، ولا يستجيب لأي شيء، لا سوفت وير ولا فلاش ولا أي شيء. بعد ما قمت بمعاينة الجهاز وفحصه تبين لنا الآتي: أن لدينا على هذا الريجولاتور من المفروض أن نجد 1.8 فولت، وجدت 1.2 فولت. قمت باستبدال الريجولاتور، رجعت 1.8 فولت، ولكن الجهاز بقي على نفس الوضعية، لمبة حمراء. قمت بعد ذلك باستبدال رامة الجهاز كما هي مبينة لكم في الصورة. قمت باستبدالها والحمد لله عاد الجهاز إلى العمل كما ترون. سأقوم بتشغيله. الجهاز الآن على وضعية أون، والجهاز شغال 100%. إن شاء الله أكون قد وفقت في شرح هذا العطل إخوتي، ونراكم في فيديو آخر إن شاء الله، والسلام عليكم.